أكلها دائم وظلها. الله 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 الله. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون. ما شاء الله ما شاء الله. تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. ما شاء الله ما شاء الله. مثل الجنة التي وعد المتقون. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. صدق